أسعد الله أوقاتكم بكل خير. لقاء جديد مع عالم من المساجد، وسوف نتحدث اليوم عن مسجد في المدينة المنورة قام بتصميمه معماري سعودي شاب لم يتجاوز 30 من العمر، وهو خريج من قسم العمارة في كلية العمارة والتخطيط بجامعة الإمام عبد الرحمن بن فيصل في الدمام. المهندس محمد شفيع قام بتصميم مسجد يعبر عن الصبر المعماري وعن رؤيته المختلفة عن السائد والسياق العام. هذا المسجد يقع في حي الغراء في المدينة المنورة. حاول المعماري أن يستخدم مواد من بيئة المدينة المنورة. كما تعلمون المدينة المنورة تشتهر بالحرات وبالصخور البركانية، وتشكل الصخور السوداء جزء من ثقافة المدينة البصرية ومن صورتها الذهنية، وبالتالي فإن المعماري لم يتوانى أبدا في خلق بيئة مسجدية متميزة من خلال استخدام المواد الطبيعية قدر الإمكان التي تشير بعمق إلى البيئة المحلية، إلى المكان الذي بني فيه أول مسجد في الإسلام، إلى مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم، مسجد السقيفة البسيط الذي بناه الرسول صلى الله عليه وسلم عندما قدم وهاجر إلى المدينة المنورة. المسجد الجدار من الداخل عندما يدخل المصلي إلى قاعة الصلاة سوف يدهش من هذه القاعة التي تتميز بالبساطة الشديدة، فهي في غاية البساطة. جدار القبلة عبارة عن حجارة سوداء مصفوفة بانتظام ليس تام ولكنه مثير للملاحظة، يشكل تكوين جمالي بصري بسيط يذكرنا حقيقة بالمساجد البسيطة، ويذكرنا بالمسجد الرسول صلى الله عليه وسلم الذي يقول المعماري أنه حاول أن يستعيد ذاكرة مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم، ليس بتفاصيلها الفراغية والإنشائية الطينية، ولكن ببساطتها وبخلوها من الزوائد. ولذلك أعتقد أن فكرة المعماري في اعتقادي كانت إلى حد كبير موفقة، خصوصا قاعة الصلاة المغمورة بالإضاءة. هي قاعة تغمرها الإضاءة في المنتصف، وفي جدار القبلة. جدار القبلة السقف يرتد حوالي المتر ليسمح بالإضاءة الطبيعية تسقط على الجدران، على الجدار المكون من الحجارة البركانية الغير منتظمة ذات النتوءات لتعطي تشكيلات ضوئية جميلة ورائعة. وتذكرنا كذلك بمسجد سنجقلار في اسطنبول، حيث تم تحديد التركيز على جدار القبلة من خلال الإضاءة الطبيعية وليس من خلال إضافة الزوائد. المحراب بسيط جدا، لا يوجد هناك ما يثير أو يلفت الانتباه في المحراب، لكنه حقيقة في بساطته ملفت للانتباه. أستطيع أن أقول أن هذا المسجد يمثل حالة خاصة في عمارة التجريب. في عمارتنا العربية والإسلامية بشكل عام يندر أن نجد المعماري المجرب، المعماري الذي يحاول أن يبتكر الأفكار ويحاول أن يطبقها من خلال الترايلز اند ايرور، أو ما يسمى التجربة والخطأ. التجربة غالبا تصنع الأفكار وتسقل المعماري. فكرة التجريب أو عمارة التجريب في واقع الأمر مفقودة بشكل عام حتى في مجال التعليم. حقيقة أنا أحيي هذا المعماري الشاب لأنه لم يفقد المثابرة، لم يفكر في ما سينتجه من مباني، عدد المباني التي سيصممها، ولكنه فكر أن ينتج مبنى واحد يحمل تجربة عميقة فيها نوع من الإصرار وفيها نوع من المحاولة، وأن يربط المكون المحلي المدينة المنورة بذاكرتها الممتدة
لأكثر من 1400 سنة، ويزيد بأسلوب بسيط شيق ملفت للنظر وهادئ. من الصورة حقيقة يعني الصورة تثير الهدوء في النفس. الصور التي يعني صورت لقاعة الصلاة من الداخل تعبر عن هذا الهدوء النسبي رغم يعني الارتفاع الجميل حقيقة يعني قاعة الصلاة، أنه الإنسان يشعر أنه جزء من هذا المكان. في اعتقادي لأنه التجربة اختلاط علاقة الإنسان المصمم بالمكان وبكيفية بناء المكان وتشييده هو ما يعني يصنع هذا النوع من الراحة ومن هذه العلاقة السرية التي تجمع الإنسان مع المكان المستخدم. مرة أخرى أتكلم عن عمارة التجريب بشكل عام، وأذكر كما يعني قلت أن العمارة في الغرب مبنية أساساً على التجريب. في زيارة يعني ربما قبل عام كنت في زيارة لمكتب سنوهيتا في أوسلو، وكانت يعني أحاول أن أعرف ماذا يعمل هذا المعماري حتى يستطيع أن ينتج أشكال يعني خارجة عن المألوف وأشكال عميقة جدا في ارتباطها بالبيئة المبنية. وكما هو معروف أن مكتب سنوهيتا الذي صمم مبنى إثرا وكذلك صمم مكتبة الإسكندرية في مصر هو في الأصل مبنى لعمارة البيئة أو اللاندسكيب أركيتكتشر. أغلب المشاركين في هذا المكتب اهتماماتهم الأولى هي ربط الداخل بالخارج، ولأني وجدت في هذا المسجد حقيقة مسجد الغراء هذا الارتباط العميق بين الداخل والخارج من خلال هذا المزيج البسيط من المكونات المعمارية البسيطة، قد تكون في غاية البساطة، في غاية بساطتها التشكيلية، إلا أنها حقيقة عميقة في ارتباطها بالمحيط الخارجي. وجدت في مكتب سنوهيتا ورش عمل متكاملة يقوم بها المعماريون، يعني يقوم فيها المعماريون بعملية تجريب الأشكال وتطويرها. هذا يذكرني كذلك ب يعني الأفكار التي طرحها فراي أوتو في كتابه يعني تخليق الشكل أو يعني finding form، أوكي، من خلال أن الأشكال هي في الغالب هي أشكال تجريبية. الشكل التجريبي هو الشكل الذي يصنع الإبداع، وربما يكون جانب التصميم وجانب الخلق المبكر في عملية صنع الفكرة المعمارية هي مجرد بداية، لكن تخليق الشكل ويعني بأسلوب يعني يرتبط فيها المعماري والشكل من خلال التكوين العفوي أحيانا أو المباشر في الموقع، غالبا تصنع أشكال متفردة خارجة عن المألوف. وهذا ما يمكن أن نشاهده في هذا المسجد الجميل الذي أحيي فيه هذا المعماري الشاب، وأتمنى له حقيقة التوفيق وأن يكون له يعني منتج معماري إن شاء الله تعالى يشار له بالبنان في المستقبل القريب. تحياتي لكم.